السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لكل المتتبعين في كل مكان. موضوع اليوم حول تسمم الحمل. فكثير من الحوامل يتساءلن ما هو هذا المرض، وفي أي شهر يمكن أن تصاب به الحامل، شكون هما النساء اللي معرضات للإصابة به، ما هي أسبابه، أعراضه ومضاعفاته وطرق الوقاية منه. كل هذه المعلومات غنتحدث عليها في هذا الفيديو، نتمنى تشاهدوه للآخر للاستفادة أكثر. ما هو تسمم الحمل؟ هو بكل بساطة ارتفاع شديد في ضغط الدم مع زيادة في بروتين البول، وإذا كان تسمم الحمل شديدا كيأثر على بعض الأعضاء الأخرى كالكبد والكلى القلب والمخ. وفي أي شهر يمكن للحامل أن تصاب بتسمم الحمل؟ غالبا كيكون ما بين الأسبوع 20 و 27، أي خلال الشهر الرابع الخامس والسادس. وارتفاع ضغط الدم ولو كان بسيطا كتعتبر تسمم حمل، ويقدر يسبب مضاعفات خطيرة على الأم وعلى الجنين إذا لم يتم العلاج. فما هي يا ترى أسباب تسمم الحمل؟ هي أسباب غير واضحة لحد الآن، ولكن أغلب الدراسات تبين أن هذه الحالة سميت بذلك نتيجة للسموم في دم المرأة ونقص الإمدادات الدموية. قد يحدث كذلك بسبب عدم قيام المشيمة بوظيفتها وتعطل دورها في إيصال الغذاء والأكسجين للجنين، وقد يكون بسبب مشكلات في الجهاز المناعي أو سوء التغذية ونقص في فيتامينات كفيتامين A، A، وجيم C والمغنيسيوم. فشكون هما النساء اللي يمكن يتعرضوا لتسمم الحمل؟ كل امرأة عندها تاريخ مرضي ووراثي، كأن تكون الأم ديالها أو الأخت أصيبت به. إذا كان الحمل الأول وكانت الأم أقل من 20 سنة أو أكبر من 40 سنة. إذا سبق وتعرضت لتسمم الحمل في حمل سابق قد تعود الإصابة من جديد. وإذا كانت الأم كتعاني من السمنة المفرطة أو كتعاني من ضغط الدم قبل الحمل. إذا كانت المرأة حامل بتوأم أو أكثر. إذا كان الفارق بين مدة الحمل والحمل السابق أكثر من 10 سنوات. أو إذا كانت كتعاني من ضغط الدم الحملي وسكر الحمل. وإذا كانت كتعاني كذلك من إصابة مزمنة لمرض الكلى. وما هي أعراض هذا التسمم؟ أول شيء يجب أن يثير انتباه الحامل هو الانتفاخ الشديد في الوجه واليدين والرجلين. صحيح أن هذا الانتفاخ كيكون عند كل امرأة حامل، ولكن إذا كان انتفاخ مفاجئ وشديد فهذا الذي هو غير عادي. وثاني شيء هو ضغط الدم لما كيكون مرتفع 140 على 90. ثالثا وجود بروتين في بول المرأة الحامل مع بعض الأعراض الأخرى كالصداع الشديد في مقدمة الرأس، تغييرات في الرؤية، عدم وضوح هذه الرؤية أو حساسية للضوء أو مشاهدة وميض أمام العينين. كذلك آلام في أعلى البطن غالبا كتكون في الجهة اليمنى أو تحت الأضلع مباشرة، غثيان، قيء ودوران، ونقص في كمية البول، زيادة مفاجئة في الوزن كتكون أكثر من 9 كيلو في الأسبوع، إضافة إلى الإحساس بضعف عام والشعور بالمرض وعدم القدرة على القيام بالأمور اليومية الاعتيادية. فما هي مضاعفات تسمم الحمل؟
هاد المضاعفات كتراوح ما بين المضاعفات الخفيفة والحادة، وكتعتبر الإصابة الخفيفة بتسمم الحمل أمر شائع، وكتصاب به من 1 إلى 10 نساء حوامل خلال حملهم الأول، وتقدر المرأة الحامل ما تعرفش أنها كتعاني منه إلا لما كيوجد الطبيب في أحد الفحوصات. ومعظم الأمهات المصابات بهذا التسمم البسيط كيولدوا أطفالهم عادي وطبيعي جدا، ولكن كل ما كانت الأعراض خطيرة أو بدا هذا التسمم مبكرا أثناء الحمل إلا وكتزاد الخطورة على الطفل، وكيقدر يترتب على هذه الحالة إما تحفيز ولادة مبكرة أو إجراء عملية قيصرية حسب عمر الجنين. فإذا كان الجنين عنده 38 شهر فما فوق فكتكون ولادة بالطلق الاصطناعي، وإذا كان أقل من ذلك فكتكون الولادة القيصرية هي الحل الأمثل. وضروري أن الطفل يكمل النمو ديالو في الحاضنة ديال الأطفال المخصصة لذلك. فما هي أضرار التسمم ديال الحمل على الجنين؟ أولا كيكون نقص في الإمداد الدموي للمشيمة، حيث كيأثر هذا التسمم على الأوعية الدموية اللي كتحمل الدم إلى المشيمة، وإلا ما وصلش الدم الكافي فالجنين كيبدا يعاني من نقص في الأكسجين ومن المواد الغذائية، الشيء اللي كيسبب ليه النقص في الوزن، تأخر في النمو، وصعوبات في التنفس، وبالتالي حتما الولادة المبكرة. ثانيا انفصال المشيمة المبكر، فإذا انفصلت كتسبب نزيف شديد وتدمر كامل للمشيمة، فتقدر تسبب خطورة على حياة الأم والجنين. ثالثا متلازمة هيلب، وهي تكسير كرات الدم الحمراء وارتفاع مستوى أنزيمات الكبد ونقص الصفائح الدموية، الشيء اللي كيخلي الدم لا يتجلط. ومن أشهر أعراضها الغثيان والقيء والصداع وآلام أعلى البطن. رابعا تشنجات مصاحبة لتسمم الحمل، صداع شديد، الزغللة. هذه الحالة تقدر تسبب اضطراب للمخ والكبد والكلى، وإذا استمرت دون علاج كذلك تكون خطر على حياة الأم والجنين. وفي بعض الحالات وجود سوائل في الرئتين، وحالات أخرى فيها العمى المؤقت. لكن هذه الأعراض إذا تكتشفت مبكرا فكتكون متابعة من طرف الطبيب. هذه المتابعة كتكون مرة في 15 يوم ما بين الأسبوع 20 إلى 32، ثم كتصبح كل أسبوع حتى كيوصل وقت الولادة. وغالبا إذا كان التسمم بسيط كيتعطى للمرأة الحامل دواء بتخفيض ضغط الدم وملازمة الفراش إذا كان هناك كثير من الوقت حتى كيوصل موعد الولادة، باش كتعطى الفرصة للجنين أنه يزداد الإمداد الدموي للرحم وكينمو الجنين بشكل طبيعي. إذن فلا داعي للخوف، فالطبيب غيقوم بكامل وسعه باش ما تحدثش مضاعفات. ومرض تسمم الحمل كيمكن الشفاء منه بسرعة، كتحتاج الحامل فقط إلى الراحة لبضع أيام بعد الولادة مع مراقبة ضغط الدم اللي خصو يعود للطبيعة ديالو في غضون أسابيع من الولادة. وأحيانا كاين بعض الحالات اللي كتكون نادرة جدا كتؤدي إلى مضاعفات خطيرة وإلى مشاكل صحية على المدى الطويل، هذا إذا ما تمش الاكتشاف ديال هذا التسمم أو إذا ما تمش العلاج ديالو في الوقت المناسب. وكتبقى الوقاية هي اللي خص تحرص عليها المرأة الحامل. فإذا كانت كتعاني من ارتفاع ضغط الدم قبل الحمل تحاول تعالجه.
وتحاول كذلك تنزل من الوزن ديالها إذا كان زائد. وأثناء الحمل تحرص على الغذاء الطبيعي الصحي المتوازن مع التقليل من الملح، وممارسة الرياضة، شرب 6 إلى 8 أكواب من الماء يوميا، الابتعاد عن المقليات وعن الحلويات، وتجنب الكافيين، وأخذ غذاء غني بالمغنيسيوم أو مكمل غذائي من هذا المغنيسيوم. أخذ كذلك حمض الفوليك اللي هو مهم ابتداء من الأسبوع 20، ومع استشارة الطبيب يمكن لها تأخذ الأسبرين بكميات قليلة ابتداء من الأسبوع 12، هذا مع أخذ قسط كبير من الراحة. مع متمنياتي لكل حامل بثبات حملها، وأن يحفظها الله هي ومولودها من كل سوء. إذن أقول لكم مع السلامة، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.